اليوم انا واقلب طلع لي مقطع فيديو، هذا المقطع فيديو الفريق يسمي نفسه نادي، المهم فرق شعبية، بس خلينا نشوف الفيديو وبعدين نكمل. شوف كم فريقي: احمد عزيز، حسن، هذا الدفاع، حيدر، مختار مهاجم، جعفر مدافع. انت شوفه يسرى من هناك من هناك، هذا الحكم، هذا الحكم. عزيزي، انتم شنو مدربكم جايبينه من الحله؟ يعني شلون انتم صفطوكم تصفيط وواحدكم يشق شق، واحدكم احلى من البنيه. زين، شغله ثانيه، اللق هذا المسكين ليش خليته حكم؟ لان مو حلو؟ هنا راح اعطيك شغله عزيزي، الفرق الشعبية قبل كانت تتباوع عليه ازرق داقته الشمس الساعة ب2 الظهر، محترق اسود طويل ما ظل حتى روح بيه، ماشي؟ اللي ذولا كلهم صعدوا اندية، ويعني ناس تطورت وناس راحت. حلو. هسه الاندية لا تختلف عزيزي، هسه الاندية كلها حلوين. الفرق، انا احكي على الفرق الشعبية، هسه الفرق الشعبية كلها حلوين. الحلو ينزل يلعب، اجلح املح شلون وجهي هذا تقعد دكه، ماشي حبيبي؟ غير هيك ما عندنا. وهذا يقول لك عزيزي احنا بعد 8 سنوات النوب بطوله براس الشارع ما راح نقدر ناخذ، ما راح نقول لك ناخذ اسيا وناخذ خليج وهسه دورنا ب 2026 يصعد كاس عالم، لا حبيبي. وهاي الشغلة هسه انتشرت حيل، انه المدرب يدور ولد، يدور حلوين بين قوسين، لا حد يقول ماكو، لا حد يقول هالكلاوات، ماشي عزيزي؟ وكلنا نعرفها، وعند بدال النموذج 100,000 نموذج. حلو، لدرجة انه الناس قامت تخاف اصلا تدز ولدها، يعني هذا يدزه شو اسمه يرجع شو اسمه، يعني دزه هيك يرجع هيك، ما يصير، ماشي عزيزي؟ وراح نعطيك واحد من النماذج اللي اقول لك خليني اشوفك فيديو ثاني. ابو كريم. منو راسلك البارح؟ ابو نادي الصناعة. شنو يريد ابو نادي الصناعة؟ نروح اختبر هناك اليوم. شو شنو طرطور؟ تروح تختبر انا رجلي على رجلك. مدير اعمالي وياي. اي لبالي نادي الصناعة. مثل ما تشوف عزيزي، معناها الولد مبين، يعني الشعر اللي هنا هذا اشلح املح مال مدير اعمال بين قوسين، هذا المدرب مالته، ماشي عزيزي؟ وايه هذا اللاعب مالته، هذا اللاعب مالته يعتبره الحلو مالته، لذلك هذا ممنوع يختبر، ممنوع يروح نادي، ممنوع يروح اي بوكال، ليش؟ يعني يعتبره يعني فهمك كفاية، يعني انا مو لا احكي، يعني مو كل سالفة نحكي يوتيوب يدقك. كلش. شهو بريال لو مو ريال؟ شاب رجال. شهاب حبيبي، محتواي الابدي، انا احب اطمئن عليك بين فيديو وفيديو، اشتاق لك مو بيدي، قلبي يقوم يرف عليك. شهاب انت لا يأذنونك بالجوامع، ماشي؟ ويصيحون شهاب رجال، انت انا اقول لك انت مو رجال، ماشي؟ لو تجيب 6000 وحده تصيح لك شهاب رجال، شهاب رجال، انت مو رجال، ماشي عزيزي؟ خلينا نشوف فيديو اخر. متابعة قالت لي أحمد شنو قميص هالموز اللي لابسه؟ من كل هالستيكرات ما لفت عينك إلا الموز، إلا الموز، موز بعينك. وكنها جنب بيتك انت ولد بنية، انت ويانا وياهم، اسمك احمد، يعني بنية، بنية، يعني ولد. دحق ما زال انت ولد دحق. انا ايش كنت؟ انا مدرب مال فرق شعبية، اقدم لك وياك المدرب الفرق الشعبية بلال مهدي، ماشي؟ يعني تعرف، يعني لا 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 تاخذون عليه هيك نظرة كذب عمة شاقة. شوف غير فيديو ثاني، هذا بيه انوثة اكثر من ذيك الوحدة. هاي الدقائق الأخيرة مال الدوام، يعني عبالك مال ساعات. انتظار النتائج مال سادس اعدادي مشابهة. اسالكم سؤال. نعم. انت اسم زينة لو اسم زينة؟ انت اسم انت. اي اصعب نتائج السادس، الدقائق الاخيرة تقتل. هذا اختهن، هذا اختهن براسه، هذا قطع رزق، هذا مو اسمه اختهن، هذا اسمه قطع رزق، ماشي؟ هذا ما يخليك تقرب لها، واذا قربت لها شنو عنده عزم النقطة، بس هو كل شيء ما يسوي، لان هو ماكو كل شيء، هو كل شيء ما عنده، بس هو ما يخليك تقرب لها. دحك يشوه سمعتك، يطلعك واحد ساقط حرامي نقري، ما عندك لا دين لا مذهب، كلهن يطلعهم بيك، بشرط بس انه بس هو هدفه الوحيد بالحياة يخرب عليك. ليش؟ لان هو اختهن يمشي وياهن، ما يمشي ويا وحده، لا يمشي ويا درزن كامل، درزن 6 7 6 7 6 7، ما اعرف منين يجيبهن، وما يخليك تقربهن لو تنقلب الدنيا. عنده هاي عزم النقطة، عادي صاحب اخته عادي عنده، بس ما صاحبها، بس ما صاحب وحده من صديقاته، اذا صاحبت وحده من صديقاته تخرب عنده، يخرب موده كليته ويخرب عليك، واول وتالي يخرب عليك. فانا اعطيك اياها من الاخير، هذا اختهن وين ما تشوفه ابتعد عنه، يعني بس راح تتعب نفسك ورا البنية وتصارح وما تصارح، بالاخير تنضرب بوري. يا أهل الشطرة يقول احنا الخط الأول واحنا الأسياط. وبالتعداد كلها تظل ورانا، من تصير عركة نعوف الصغار، الكبير اللي بيكم يتجرب نذانه. واحلى الشطرة وبعد الشطرة. انا انطيك توقيع من عندي، الشطره كلها هسه متبريه من عندك، كلها تقول لك يابا مو من عندنا، ابتعد عني، ماشي؟ يعني انت تشويه السمعه، انت ابد مو يعني انت غير هسه حمدته، لا حبيبي، انت شوهت سمعته، انت دفنته يجي دفن جوا، وانت شوف بعد. ليش البنات من ينامن يخلن التليفون جوا راسهن؟ اكيد بي شي. انا اول مرة اشوف واحد عيونه حرف O small و capital. انت انتهيت ترى من 2010، 2011، 2012، بعد انتهى موديلك، ما نزل هاي سوالف الفيسبوك راحت، ماشي عزيزي. حاليا انت تيك توك ولا هو نفس المضرطه بس شوية اطور، يعني نموذج هذا انت اللي انت بيه ما موجود. ما لكم علاقة بالكفشة، أنا قاعد. إذا واحد قال لك حمار قل له أنا مو حمار، تابعني اللي تتعلم فنون الرد. اقدم لكم الاخ اكبر طموحاته يصير حلو، ماشي؟ انسان على قد حاله، اكبر طموحه انه يصير حلو. وثيمان الله.